بزاف هادشي، اقسم بالله الا بزاف هادشي. قلنا لكم غنصبروا معنا، الله يرحم الوالدين، ما بغيتوش تصبروا معنا صافي ديروا اللي بغيتو، ديروا اللي بغيتو عباد الله، حتى نموتوا نخلي دوك الدراري يتامى. ها هو طرطق ليا ال pneu جي حتى ما خلينا حتى شي باب. اللي قال لنا اجي نجيبوا لنا نشوفوا هذا الموتور، جيبنا نشوفوا هذا الموتور، دينا يشوفوه، حتى شي واحد مازال ما كتب ليه. وبزاف اصاحبي. او غير بشويه، واش انت بغيتي تصيفطو عند ولادو ينعس ولا بغيتي انت تصيفطو لهاد القبور هادي؟ بزاف على الضغط. ما علاش غادي نهربوا من المغرب؟ ما غاديش نهربوا من المغرب، راه حشومه صاحبي، والله حتى حشومه. الليل هذا والله الا تفرقع واحد تفرقيعه ما عمري ما كنتش كنتصور، راه كنت غادي نموت، والحمد لله درت الفيديو كنعرض فيه الكلية ديالي للبيع باش نحل هاد الاشكال اللي راه عندي، ماشي حتى شي مشكل. لو كان ما تيكون داك الفيديو دار ال buzz بزاف. انا كنحمل مسؤولية لهاد الضغط هذا اللي راه واقع ليا. عباد الله خلونا نبيعوا هذا الموتور. بزاف بزاف، الصونيطات الضغط، الصونيطات الضغط، حشومه، اقسم لك بالله حتى حشومه. لو كان مت والله ما شكون غيجيب لي خباري هنايا؟ شكون غيجيب لي خباري؟ شكون غادي يجيب لي خباري؟ والله الا حتى حشومه، قسما بالله كرهنا. واش حنا في المغرب؟ حنا في بلاد الاسلام وفي بلاد واش حنا في بلاد الاسلام ولا في بلاد من؟ بزاف على الضغط، بحال غنفرفروا حنا من هذا المغرب ولا؟ بزاف على الضغط، حشومه صاحبي كاع. لو كان غير انت ها هو ال pneu طرطق، ال pneu طرطق عباد الله، ال pneu طرطق. لو كانت الحمد لله طرطق ولا نوقف، لو كان طرطق، لو كان ما نكون غادي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما كاينش شي حد غيجيب لي اخباري. والله الا كنت غادي نموت. يلا يلا، دابا جي ندير وصلني حتى للطريق، حتى للدار الفوق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. يا ربي كيما زيروها عليا، كي أي واحد زيرها عليا يا ربي لما تزيرها عليه حتى في القبر ديالو. ماشي هكا، ماشي هكا، ماشي هكا، ماشي حتى نخليو الدراري يتامى ونكونوا باش نكونوا حنا راه حنا صافي وراه. لا حول ولا قوة. الإنسان ما غاديش يشوف الظروف نهائيا نهائيا. موت موت ماشي شغله، موت في الربح يربح معاك وفي الخسارة موت انت. هذا هو النظام، هذا هو النظام المالي، هذا هو النظام ديال السلاف وديال اي حاجة تبغي تخدم في هذه البلاد هذه. موت. اي واحد كان سبب في قطع الرزق ديالي وديال وليداتي الله يقطع عليه الدم في العروق ديالو. هادشي ما نطلبها في هاد العواشر هادو. الله الريا ديالي بغات تخرج. درنا انا والسيد نتلاقاو واحد الشبيبة مور الماتش ديال موريتانيا غادي. طب واحد الرق اش تاع شحال دايرين بحال هادو الدراري ملي تلعبوا كره بعدا حيدوا هادو، الله يرحم الوالدين ما تحيدوا. راه كنت غادي نموت اليوم، نخلي جوج ديال الدراري يتامى، جوج ديال الدراري يتامى اللي كانوا غادي يبقاو. حيدوا بعدا، لعبتوا كره حيدوا بحال هادو ما جاتهاش الظلام. هو انا مشات الرويضه القداميه، الجوجه ما منعتش حجره. انت كنسمع لك براه وانا تخلعت ما جديت غير ال vitesse. الحمد لله غير ال vitesse اللي يحكم كلشي. لو كان كنت غادي بشي سرعة ولا شي quatrième ولا، الحمد لله ما كانش شي سرعة كبيرة، لكني تهز بيا الموتور صافي. كنت غادي راه صافي شفت الموت، الموت صافي. هذه اللي نقول الله يرحم الوالدين. الدراري ها انتم لعبتوا كره ومخلين هاد الحجر هذا. علاش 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 الدراري علاش علاش علاش؟ دابا خلعه ها هما حجرات اخرين عاود جي شي موطور شي ما عرفتش. دابا هانت الضغط، حتى الضغط بنادم. علاش هذا الضغط هذا؟ واش بنادم غادي يهرب؟ راه معول على اي حاجة يقضيها. والدعوة بالله كاع اللي قطع لينا رزقنا ورزق وليداتنا. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا رب. الدعوة بالله اي واحد قطع لي رزقي ورزق وليداتي وخلانا هكا كنتكرفصو. دابا هو كان pneu ما عرفتش كيدير شي 600 درهم. دابا ما كاين لا pneu لا والو، دابا ما كاين لا pneu لا والو. دابا صبعي كيدخل كامل. الله، يا ربي يا ربي يا ربي، كل واحد يا ربي، اي واحد كيكون سبب خوه البشر، ماشي غادي نقول لك خوك المسلم ولا خوك البشر. اما الاسلام دابا بزاف على شي ناس في هاد، بزاف على شي ناس عايشين معنا، بزاف عليهم الاسلام وبزاف عليهم يكونوا مسلمين. يا ربي هذا كاع اللي كيقطع الرزق لخوه البشر، يا ربي لما تقطع عليه الدم في عروقه. غادي نخلي جوج يتامى هاد الليلة هذه، ولكن الحمد لله الحمد لله، ربي مع كل واحد مظلوم وربي مع كل واحد مديوم. الحمد لله، اللهم لك الحمد. قدر الله شاء ما فعل. مشات في pneu، ماشي مشكل، مشات في pneu، ما كاين حتى مشكل، الحمد لله. قال لك بات على غيط ما تبات على ندامه، ماشي مشكل. دعوة الله باي واحد عرقلنا، وقفنا في الطريق، حفر لينا، دار للسن بالكذوب، يا ربي يا ربي كاع اللي قطع عني رزقي ورزق وليداتي، يا ربي لما تقطع عليه الدم في عروقه، ولا ليه ولا وليداتو ولا اللي الخبثاء. اي واحد كيبغي خوه البشر الخير، يا ربي لما تسترى مع الدنيا واخره. يا ربي راك طالو عن، يا ربي راك طالو عن كاع اللي كيحاول يضغط على خوه البشر باش يصفيها ليه. علاش ما تجيب السيف وتصفيها ليه مباشرة؟ باركا من الضغط غير مباشر. ضغط مباشر يجي عنده نيش face باش تقطع عليه الضوء وتخليه يتشرد وتدمر ليه projet ديالو، حلم ديالو، طموح ديالو، تدمر ليه. علاش؟ دابا نصدقوا في محاكم وقلب فلوس، ضرب تمارات، تبغي تبيع رزقك، تبغي تبيع رزقك، تبغي تبيع رزقك وما تلقاش اللي يشري. علاش؟ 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 زعما هذا حقد. ولو كان هي كانت عندنا معاه شي معرفة ولا شي والو ما كنعرفوش، كريت عليه خلصو، كنسالو الدعوة به الله. لو كان ما كنسالوش خدمتي راكبه، كنسال ليه خدمتي يا عباد الله، كنسال ليه خدمتي راكبه عنده. دابا الضغط على زعما شنو غتربح؟ هاني انا دابا ها هو طرطق بيا الموتور ياك، ومت ومت ومت، نقولوا ما متش تما، نموت في هذا الخلا هذا، ما عرفتش يتعرض لي شي واحد ولا ما عرفتش كاع، ومت. دوك الدراري شكون اللي غادي يدنو؟ راه غادي يبقى تابع عليك وعلى ولادك وعلى سلالتك كاملة، تبقى تابعه. زعما انت صافي عندك ferme، عندك محل، عندك الفلوس، عندك هادي، راه واحد pauvre قايل بسم الله في الحياة، ها راه نعصر دين امو، ها راه نعصر امو مزيان. علاش؟ شنو درت ليك؟ شنو درت ليك؟ ياك كنت غير مرحبا، زاز لوز والضحك والنشاط، قلبتوا الدعوة بكم الله. كانت الضحكة ما كتفرقش وجاهنا، الدعوة بكم الله ما كانش الضحكة ما كانش كتفرق، غير زاز لوز والضحك والنشاط وغاديين. وليتو تبعتونا على طرف الخبز ديال وليداتنا، الله يعطيكم التابعة في حياتكم وفي صحتكم. يلا شتي دابا ها حنا، لا حول ولا قوة الا بالله وحسبي الله ونعم الوكيل. الا كتقطعوا رزق عباد الله، واش ما كتفكروش في الطقسه هذه؟ راه قال قطع الاعناق ولا قطع الارزاق. حتى انا البارح كنت غادي نطقس بحال هكا وغادي يقولوا كيطير بالموتور كيطير، ولكن العكس، كان عليا الضغط، كان عليا الضغط، وراني ذاكر الاسماء وحاطهم سبابي وشكون اللي قطع عليا رزق وليداتي. اللي بغيت نقول لهاد الناس الله يرحمهم وسعداتكم، متو منين كانت ايام بلاد المسلمين فيها المسلمين، اما دابا راه بلاد المسلمين فيها غير الظالمين. هادشي اللي غادي نقول لكم، وحسبي الله ونعم الوكيل. العام اللي فات كنت غادي نموت، العام اللي فات غادي بواحد الطوموبيل كلها جناح باش نقاوم، باش انني نقاوم ونمول غير من اجل ناخذ حقي قانونيا، لان واحد تعنى بفلوسه وتعنى بالناس، تعنى بكل شيء باش يجي انا يقطع عليا الضوء ويضيع عليا طرف الخبز ديال وليداتي ويضيع عليا السمعة ديالي مع الناس. حسبي الله ونعم الوكيل. وقاومت الطوموبيل غادي كنسوقها وكنبيع فيها ونشري كلها جناح، وما متش العام اللي فات. وهذا العام هذا كنت غادي نتقلب بالموتور وما كتبش، لو كان تقلبت غادي يقولوا كان كيطير، او لا كان غادي بطوموبيل عارفه مدقدقه، عارفه مدقدقه، ما كانوش غادي يقولوا مسكين كان عليه الضغط، ما يقولوش كان مسكين كيتقاتل باش يجيب حقه، باش يجيب حق وليداتو، طرف الخبز ديال وليداتو. لا غادي يقولوا كان غادي كيجري، كان غادي بالموتور بالسرعة، ما غاديش يقولوا كان عليه الضغط. كانوا عليه الضغط ديال الدار، ديال وليداتو، ديال الطريطات، ديال المحامي، ما يقولوش هكا. غادي يقولوا كان كيجري. ولكن اش غنقول لكم، الا ما كتفكروش في هاد الطقسه راه في رمشة عين. وحسبي الله ونعم الوكيل، والله يرحم هاد الاموات اللي ماتوا في ايام كانت بلاد المسلمين. اما دابا راه حنا عايشين غير في بلاد فيها غير الظالمين. ايام كانت بلاد المسلمين، اما دابا راه حنا عايشين في وسط واحد الفئة فيها غير الظالمين، وحسبي الله ونعم الوكيل منهم. او غير بشويه، واش انت بغيتي تصيفطو عند ولادو ينعس ولا بغيتي انت تصيفطو لهاد القبور هادي؟ راه livreur صافي صونيتي عليه، قلتي له فين راها la commande، ها هو جايبها لك. دابا انت منين كتبقى عليه بالتليفون، واش كتحب راه كيسوق بالعقل؟ راه كيسوق بلا عقل، يعني غافل، يقدر يدخل في شي حاجه، يقدر. ها انت دابا مثلا، هاني انا، ها هو الموتور، واش هادشي مزيان؟ انا ها هو طرطق الموتور، يلا ها هو طرطق ال pneu. دابا لو كان انا دابا راني في السبيطار او لا راني في القبور، علاش؟ باش تكون انت على خاطرك. مزيانه هذه، باش تكون انت على خاطرك. الكلمة هي نقضي لك الغرض، اما الكلمة مشات معايا من زمان. اما دابا هذا عصر الفتنه، اتقوا في الله. صيفط باش صيفط بنادم، تصيفطو ينعس حدا وليداتو فرحان لانك خدمتيه. دابا انت بثمن ديك 4 ريال ديالك ولا 2 ريال ديالك اللي ما غاديش تغنيه، ما غاديش تحيدو من الفقر، ما غاديش تشبع عليه كرش ولادو، غتصيفطو بداك الضغط ديال التليفون للقبور. ولكن ديك الساعات الذنوب ديالو، الذنوب وليداتو عليك انت اللي عليه بالتليفون. الضغط الضغط، عندك شي حاجة مع شي واحد، صافي مكالمة واحدة كافيه، رسالة واحدة كافيه، فهمت؟ بارك من ذاك المصطلح ديال الكلمة الكلمة الكلمه، زمان ذاك. اليوم هذا العصر هذا هو انسان لو وعدك يقضي لك الغرض وصبر معاه، لان رحنا في عصر الفتنه، الضغط. خدمة وحده ما كافياش، commande وحده ما كافياش، 10 ما كافيينش مع هذه المتطلبات الحياه. اتقوا الله في بعضياتنا، والسلام عليكم.